كوشتك يا ابو جريش كوشتك. لا نقصني يا رودي. لي انت ذكر ولي انت ذكر، صار لي ساعتين ونص ناطرك تقول لك هالكلمة، انت ذكر نسوان، لي انت وحش نسوان، لك اخر همك كل العالم اصلا بيعرفوك، لي من انت وصغير king بالنسوان. حبيبي حبيبي شو ابو جريش هذا؟ شو حبيبي انت حبيبي طليتك تغمز او تلزلز بعينيك الزرق من وقت الباب ما تعرفت عليها قطفتها يا اخو شليته. حبيبي يا رودي شو هيك؟ حبيبي ذكر عن جد جقل انت ليه؟ حبيبي شو طمني؟ انبسطت معها؟ يا خيي منيحة منيحة مش عاطلة، بس بيناتنا مرتي أطيب. عن جد؟ لك ايه شو عم كذب عليك؟ هي منيحة بس مرتي أطيب بكتير. Okay okay. دخلك أنت شو؟ حاسك بدك تظهر معها؟ انه ايه عجبتني. قتلتني شو عجبتني؟ ما ايه بس انه شو انا جورج؟ ما انا انجا بتعرف. هلا من الآخر بدك تظهر معها؟ بتمنى بدفع لك كمان بشرفك. لك شو تدفع لي؟ لحظة شو تدفع لي؟ لأ أنت خيي. يا أبو جريش هلا بحكيها أصلا هي بعدها بالأوتيل وهي موضوع قابل. إيه؟ عم تحكي جد؟ بيض لي وجهي. يلا دقيقتين بس. ألو. إيه ليكي ما تلبسي، طالع رفيقي لعندك. إيه okay يلا. اطلع رودي اطلع حبيبي. خدمة العمر حبيبي دميتها لك يا حبيبي أنت. يلا. ولا رودي. شو رودي؟ شو حبيبي؟ ما تقلي ناطرني، مش ناسي لك اياها، حبيبي انت. شو فالل بلا ما تخبرني شيء؟ طمني، على ذوقك؟ صراحة معك حق، مرتك أطيب بكتير. شو؟ لك لك تعال هون اخو.